السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم مع فيديو جديد وحلقة جديدة على قناتكم قناة خبير الحماية. النهاردة مش عارف ليه أنا كل مرة أبدأ بالنهاردة ديت. نفسي أطلع في يوم نتكلم على ماتشات كورة، مش عارف، أحداث سينمائية وفنية. مش عارف ليه دايما حظي كده يعني. آه، حادثة كنيسة أبو سفين، فوجئنا جميعا وحزنا وفوجئنا بالحادثة اللي حصلت من يومين. أول حاجة طبعا خالص التعازي والدعوات للأسر الضحايا، والدعوات بالشفاء العاجل للمصابين. الحادثة ديت يمكن أنا نبهت كتير واتكلمت كتير وإن احنا لازم يبقى لنا نسق في إجراءات الوقاية، تبقى جزء من حياتنا، جزء من اهتماماتنا، جزء من سلوكنا الطبيعي اللي احنا بنمارسه خلال اليوم. في أخطاء في أخطاء. الأخطاء ديت في الغالب طبعا ممكن نحددها، بس لا داعي دلوقتي. لكن أنا هاخد الأخطاء اللي حصلت أو السلبيات اللي كانت موجودة دي أبني عليها حاجة. دايما نبص لقدام يا جماعة. بحب دايما إن احنا لو في سلبية، إزاي نستفيد من الدرس ده بإننا نتلافى حدوث ذلك في المستقبل. الكنيسة أو دور العبادة عموما، خلونا نقول إن هي تحت عنوان كبير اسمه أماكن التجمعات. القانون المصري حدد حاجات كتيرة قوي وشرحها ووضحها، ما سابش حاجة من غير ما وضحها، وحط لها قواعد عمل وقواعد تأمين وخلافه في الكود المصري لمكافحة حوادث الحريق. أماكن التجمعات لها شابتر كامل أو باب كامل فيها كافة الاشتراطات، فيها كافة المعايير، المحاذير، عشان الهدف دايما هو الحفاظ على الأرواح. طب باختصار، ما هي أماكن التجمعات المقصودة هنا؟ أقصد بأماكن التجمعات هو أي مكان بيحصل فيه تزايد لأعداد الوافدين عليه وهم مش من سكانه. يعني مثلا دور عرض سينمائي، مسارح، مدارس، جامعات، ملاعب كرة قدم، دور العبادة طبعا بأنواعها، المولات، الأماكن التجارية، الأسواق التجارية، السوبر ماركت اللي أنا بنوه برضو لأن ديت بالنقاط شديدة الخطورة. الحاجات دي كلها أندية وخلافه. الحاجات دي كلها بيتواجد فيها في فترات محددة خلال اليوم أو خلال مناسبة أعداد زيادة عن الطبيعي. يعني بيبقى فجأة في ماتش، بقى فجأة في طلبة بيجوا الصبح خلال اليوم الدراسي، أماكن الصلاة وقت الصلاة وهكذا. يعني سوبر ماركت عامل تخفيضات مش عارف ايه وعروض، تلاقي فجأة الدنيا كلها هناك. هنا التجمع ده والأرواح ديت فيه لازم حد مسؤول عنها. الحد المسؤول عنها ده مبدئيا هي إدارة المكان. إدارة المكان دي أيا ما كانت مسمياتها، فهي المسؤولة عن حماية الأشخاص الزائرين ليها أو المتواجدين فيها، بحيث إن ينفذوا القانون والقواعد اللي اتوضعت، بحيث إن تكون
كافية لاشتراطات الوقاية، فريق مدرب، بحيث لو حصل خطر يعرفوا يخرجوا الناس ديت ويكافحوا الخطر ده لحين وصول النجدة. النجدة هنا بتكون ممكن سيارات إسعاف، ممكن تكون الإنقاذ، ممكن تكون الإطفاء، مفرقعات وخلافه. يبقى إذن إحنا لازم نبني على ما حدث بنصائح، بقواعد نمشي عليها، ونبدأ نراجع الأماكن اللي هي ممكن تتعرض لنفس المخاطر. أول حاجة وأسهل حاجة لازم كلنا نبص لها منافذ الهروب. منافذ الهروب ديت يعني في كام باب يقدر الناس تخرج منه. طيب المنافذ الخروج دي، البيبان دي مقفولة والمفتاح ما نعرفش هو فين، زي حادثة استاد بورسعيد مثلا، والناس مش عارفة تخرج، ولا في حد فتحها أوقات التجمع ده وتحت السيطرة؟ طيب الوصول إلى هذا المخرج هل هو في عوائق ولا ما فيهوش؟ ما نلاقيش تخزين، كراتين، كراكيب، الناس ما تعرفش تخرج من هذا المخرج. يبقى أول حاجة نتكلم فيها إن ما ينفعش مكان تجمع بمنفذ واحد، هو الدخول هو الخروج، هذا خطأ جسيم. طيب يبقى إذن لازم أكتر من منفذ. القانون حدد المساحات والإشغال، بيبقى كل الإشغال بمساحة محتاج كم منفذ خروج، لأن في حاجة اسمها معدل الريت بتاع الضخ بتاع الخروج، ممكن كم واحد يخرج في المسافة ديت في عرض 3 متر اللي هي الطرقة، في عرض الباب، يعني إذا ممكن يخرج كم. كل شيء يا جماعة محسوب. المهم إن احنا أول حاجة بشدد عليها منافذ الهرب وصلاحيتها وجاهزيتها. لسه أنا ما اتكلمتش عن اشتراطات الوقاية وتجهيزات الإطفاء. تجهيزات الإطفاء بتتدرج من طفايات بودرة، ثاني أكسيد كربون، إلى أجهزة إنذار وإطفاء آلي، إلى أجهزة FM 200 وخلافه للبوردات واللوحات الكهرباء. حاجات كتيرة قوي لازم تبقى موجودة طبقا لطبيعة الإشغال. ما أنا ما أعملش سوبر ماركت قد كده وجايلي 500 بني آدم جوه والطرقات معبأة بالبضائع والمعروضات، ويحصل خلل ما أو مشكلة ما والناس ما عندهاش كشافات طوارئ نورت، مفيش علامات إرشادية لمنافذ الخروج أو مسالك الهروب، ومش عارفين يخرجوا لان مفيش الا باب واحد والامن واقف عشان الناس ما حسبتش والكلام الفارغ ده. لازم يبقى في سيستم، لازم يبقى في خطة طوارئ موضوعة في كل منشأة، معروف ايه اللي هيتم على سبيل الحصر. طيب الاجراءات دي بيعملوها بهزر كده بمزاجهم؟ لا، الحاجات دي بتتعمل بالتنسيق والمراجعة مع الحماية المدنية في المكان الإداري اللي هم تبعه. يبقى إذن مفيش تنازل، أنا بخاطب الإعلام، بخاطب أجهزة الدولة، بخاطب كل فرد ما يخشش مكان ويحس إنه غير مؤمن ويتواجد فيه، لازم يهرب منه. يبقى إذن أجهزة الدولة لازم تراجع، تعيد المرور والتفتيش. المقصود هنا بأجهزة الدولة مين المختصين بالشق ده؟ هما 3 جهات. رقم 1 الحماية المدنية، رقم 2 الحي التابع، رقم 3 وهي السلامة والصحة المهنية التي تتبع وزارة القوى العامة. ال3 دول لهم حق التواجد والتفتيش على أي منشأة وبخاصة الأماكن دي. لو دخلنا على الرياضة بيضاف إليهم أخرى اللي هي وزارة الرياضة والشباب.
الاماكن دي لو عملنا حملات ونزلنا ورجعنا وبتاع والكلام ده عشان الناس تلتزم. طيب هل انا بقول انزلوا واقفل واغلق وبتاع؟ لا، انا لست، عمري ما كنت ضد التعويق ولا ضد السبهلله يعني، لكن احنا لازم كل من هو ذو سلطه يكون عنده حاجه، شيء من الحكمه، وهي ايجاد الحلول. ايجاد الحلول الوسط، احافظ على الناس واحافظ على المنشأة انها تشتغل وايه وتقدر تكمل اجراءاتها الناقصة. فمثلا انا رحنا ولقينا مكان سوبر ماركت ما فيهوش تجهيزات، لا انت لازم تعمل 1 2 3 4. طيب هيقدر يعمل 1 2 دلوقتي، 3 و4 و5 مش مشكلة لما نديله مهلة، بس بمقابل. ايه المقابل؟ مش مادي، المقابل انك تخفض لي الاشغال، نسبة الاشغال تقلله شوية. تمام. طيب منافذ هروب لا تجاوز، هتفتح لي يعني هتفتح لي منافذ الهروب دي. طيب لو جينا اتكلمنا على انه لازم يدرب عمالة، الجهة الإدارية أو المسؤول عن هذه إدارة المكان هو مسؤول عن وجود فريق مدرب. خدوا بالكم، فريق مدرب على أعمال الإطفاء زائد الإخلاء، خطة الإخلاء. بيعملوا خطة إخلاء بيتدربوا عليها على فترات، المفروض كل شهر على الأقل تتعامل تجربة، وبتكون اوريدي معتمدة وتحت رقابة الجهات الثلاثة اللي أنا قلت عليهم، وبتدون وتسجل في سجلات الشركة أو المكان، أي مكان، مدرسة خلافه. تمام. الفريق ده هو من العاملين، يعني احنا مش هنجيب ناس تقعد كده الرفاهية، انا عارف الوضع الاقتصادي وعارف الظروف، هم ناس العاملين هم نفسهم. بدرب 25%، القانون قال كده، من العاملين، سواء بقى كان محاسب، سواء كان مش عارف مراقب ايه، كهرباء ايه، ايا مكان، امن، سكيورتي بتاع. بدرب المجموعة دي بحيث يتواجد على مدار اليوم او على مدار التشغيل في طقم موجود. الطقم ده اتدرب على انه ازاي لما يشوف الحريقه ما يجريش اول واحد، لا هو اللي يقدر يعمل الاجراءات الاوليه، يقدر يمسك الطفايه وايه ويطفي صح، مش يرميها في الهواء وما طفيناش حاجه وخسرنا، الناس اتخنقت زياده بالايه بالبودره. وفي نفس الوقت يتصل ازاي وامتى، وبارقام الطوارئ اللي هي بتكون لازم تبقى مدونه ومحفوظة. ايضا ازاي يقسموا نفسهم، هيخرجوا الناس ازاي سالمين في 3 دقايق، من 2 ل3 دقايق لازم كل المكان يكون فاضي. طيب ازاي هيتعمل الكلام ده بدون تدريب؟ يبقى لازم ان الفريق ده يبقى موجود. الفريق ده لو مش موجود والناس دي مدربة، القانون بيوجب اجراءات وجزاءات رادعة على هذه المنشآت. طيب هل ده مفعل؟ انا بقول احنا مش هنقفل، لكن هندي مهلة. ونعمل ايه؟ الحل الظريف، تخفيف الاشغال. لو سوبر ماركت اخفف عدد البضائع، وجزء منه يبقى هو اللي شغال وجزء يفضل اجباري عشان يبقى العدد الموجود من الناس اقل. طب لو دور عبادة، لا، يبقى المسموح 50، المسموح 100، المسموح 30. هو كده. ليه؟ لان ما عندكش منافذ اخلاء طوارئ تستحمل اكتر من كده. الكلام ده علمي وممكن نراجع فيه الاستشاريين الهندسة يا جماعة، يعني انا ما بقولش كلام من عندي او حاجة. تمام. طب نادي، طب استاد، طب مستشفى ما او ما عندهاش، يبقى انا برضو لازم اجبره ان بديله مهلة يعمل، وخلال هذه المهلة اخفض له. انت عندك 3 غرف عمليات، اسف، عندك 50 سرير، اسف، هم 10.
هو هيجري يكمل عشان دي هتسبب له خسائر. مدرسة ما فيهاش اشتراطات، آسف هم 10 فصول مش 50. هو كده. بخلاف ذلك مش هنوصل لحل وهندنينا لعبة القط والفار، وده يهرب من ده وده يستخبى من ده وده يداري على ده وده يلف ورا ده، ونفوق على كارثة أخرى. رجاء جميعنا نتعاون، إعلام، صحافة، جهات مسؤولة، جهات معنية، وزراء، مواطنين عاديين، أصحاب أعمال وشركات كده، أيا ما كانت المنشأة. الأرواح، الحفاظ على الأرواح هو هدف سامي، بل هو أسمى الأهداف. الناس عندك أمانة، لازم يرجعوا من عندك سالمين بعد ما يقضوا الحاجة للسبب اللي كانوا موجودين فيها في المكان بتاعك. طب اللي ما يلتزمش، أنا مع الغلق. غلق يتقفل لحد ما سيادته يخلص وتعاد المعاينة وتعمل له التصريح تاني بالفتح. الدولة يجب أن تكون حازمة. الدولة يجب ألا يعني تغرم تعويضات أيا ما كانت، هي كتيرة ولا قليلة، لكن التعويض اللي هي بتعمله هو في النهاية سمعة سيئة، صورة سيئة لمجتمع أو لدولة ككل. كلنا لازم ما نسمحش بالكلام ده، كلنا لازم نتكاتف، كلنا لازم نتعاون، نساعد بعض بحيث نوصل في النهاية للحد الأدنى على الأقل من شروط الوقاية والتأمين لأي منشأة أيا ما كانت. أتمنى من كل اللي هيسمعني، من كل اللي هيقرأ الحديث الصحفي، من كل اللي هيتابع، يساعد على نشره، يساعد على تحميس الجهات وخلافه انهم ينفذهم. والمصلحة يا جماعة كلها واحدة، المصلحة وسمعتنا والحفاظ على حياتنا ديت حاجة رائعة، حاجة غالية، حاجة مهمة، يجب أن نسعى ونبذل الكثير من أجلها. دمتم سالمين، شرفتوني في المحاضرة الصغيرة ديت، وتحياتي لحضراتكم، وإلى اللقاء في لقاء آخر بإذن الله.